السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في القناه ديالكم كازاوي مروكي. لاول مره غادي يشاهد معنا هذا الفيديو ما ينساش يتابونا معنا في القناه ودير جيم للفيديو. المهم الاخوان، بزاف ديال الخوت سولوني على الثمن ديال الصانع اير 50 تي زي اكس. شحال من واحد بغى يعرف الثمن ديالها، وفي هذه الحلقه ان شاء الله غادي نهضروا على الثمن ديالها، شحال يعني بشحال خرجات اول مره ان شاء الله ظهرت في السوق وشحال كدير حاليا في السوق، يعني ونحاولوا نهضروا على كل مدينه شحال الثمن ديالها كيدير فيها. المهم الاخوان، باش نوضح لكم واحد المعلومه، الصانية يعني فيها جوج سيريات. فيها الصانية اس 50 الاولى اللي كانت خرجت في 2018، فيها الصانية ار 50 السيري الثاني اللي خرج في 2019. وهاد ار 50 حتى هي بحد ذاتها فيها جوج سيريات. كاين السيري الاول اللي كان خرج في البدايه ديال 2019، والسيري الثاني اللي كان خرج في الوسط ديال 2019، خرج في شهر 6. يعني الفرق اللي بيناتهم ديال هاد ار 50 تي زي اكس، يعني فرق بيناتهم هو الكاربيراتور ديال 110. المهم اخوان، نخليكم دابا ديروا واحد النظره على الصانيه الاولى، السيري الاول اللي هو اس 50. خليكم معنا الاخوان، مبغيتش نطول عليكم. هذه هي الدراجه الاس 50 الاولى ديال الصانيه. يعني الفرق اللي بيناتهم ماشي شي حاجه بزاف، يعني كاين الفرق في الاكسسوار ديالها. وهاد الاس 50 خفيفه، انا ما ثقيلاش بحال الاخرى، وعندها السينيالات ديالها ديال الجنب، يعني خارجين. بزاف الناس كانوا كيتشكاو من هذا المشكل ديال السينيالات، كيتهرسوا ليهم. اما بالنسبه للعلو ديال الموتور، يعني بحال الاس بحال الار. حاليا هاد الاس تقريبا مبقاش كتخرج في الجديد، من غير الناس اللي عندهم ستوك القديم ديالها هما اللي باقيين كيخرجوها. المهم خوت، كيف ما شاهدتوا معنا، يعني هذا هو السيري الاول ديال الصانيه، هو اس 50. دابا غادي نوريكم السيري الثاني ديال الصانيه اللي هو ار 50 تي زد اكس. يعني حتى هي فيها جوج سيريات، يعني الفرق اللي بيناتهم هو الكاربيراتور، يعني اللي خرجت في شهر 6، يعني من شهر 6 حتى لدابا، يعني الكاربيراتور ديالها ديال 110. خليكم مع الفيديو الاخوان. هذه الدراجه الناريه ديالنا ار 50 تي زد اكس. تبارك الله، الموتور عاطي للعين. كما كتشاهدوا معنا، عندنا هنايا الكاش ديال الفران ديسك، يعني كيحمي الديسك باش انه ما يسردش في بقايه الشا، يعني يبقى يشد لينا الفران. تبارك الله، هاد الار 50 يعني جميع الالوان ديالها عاطيه للعين. وخلاص الا قمنا يعني بزياده بعض الاضافات عليها، كتولي شبيهه للاس اش. يعني الاس اش كتولي تقريبا كتشبه لها. الماكينه ديالها من النوع الممتاز، يعني الموتور كامل ديال الجابون. سلعة الجابون راه معروفه عندنا، زعما يعني حاجه مزيانه، ماشي بحال ديال الشينوا ولا كوريا ولا. فقط لها بعض الصور ديال بعض الاخوان اللي قاموا ببعض اللمسات على هاد الاير 50. كما كتشاهدوا معنا هنا، يعني الا كانت عاديه يعني عاطي العين، سواء يعني زدنا لها شي حاجه ولا خليناها. وهذا هو السبب اللي خلاها انها تزاد في الثمن. المهم الاخوان، كيف ما شاهدتوا معنا، يعني هادو هما الماطر ديالنا ديال الصانيه. عندنا الاس 50 وعندنا الار 50 اللي هي تي زد اكس. التي زد اكس هي اللي غادي نهضروا على الثمن ديالها. يعني الاولى ما بقاش كتخرج حاليا في السوق، يعني ما بقاش كنلقاو في المكازات، من غير اللي عنده ستوك قديم ولا تيكون باقي مخبيها باقي كيبيع فيها بالثمن اللي بغا. حنا نحاولوا نهضروا على الار 50 اللي هي مطلوبه بزاف والدراري كيسولوني عليها بزاف. حاليا الار 50 كدير في كازا حاليا 9000 درهم، يعني كدير دابا حاليا في كازا 180 الف ريال. وفي مدن اخرى يعني الثمن ديالها غالي بزاف. سولت الدراري كياخذوا، يعني كنتواصل مع الدراري في ورزازات، يعني في المدن الداخليه في مراكش، كاين اللي واخدها حتى المليون. يعني الثمن غالي وغالي بزاف، كنتي غادي تاخذها بمليون. اللهم جينا لكازا وشرا بالثمن، على الاقل بعدا غتنقص لك واحد 500 درهم. نهار ما دا ما جيت لكازا ودي موطور كثير، يعني دي معاك في الكارت تخلص عليه شحال 70 درهم. نهار ما دا ما جا. المهم اخوان، يعني كل واحد والنظر ديالو، كل اللي غيبغي ياخذ من المدينه ديالو، كل اللي يقدر يدي بلاصه باش ياخذ من بلاصه اخرى. في كازا حاليا كدير 180 الف ريال. في مدن اخرى الناس راه خداوها بمليون، كاين اللي واخدها بمليون و10. يعني دوزت مع شي دراري في ورزازات،
تما فوازازات عندهم غاليه بزاف، ربما يعني ترونسبور كيحسبوا عليهم ترونسبور ديالها، يعني داكشي علاش كيبيعوها غاليه. وهذا هو الثمن ديال الصانيه. علاش زادوا فيه؟ لانه ولات مطلوبه ومعشوقه الجماهير، وموتور يعني تبارك الله صحيح ثقيل القوه ديالو وعليه اقبال كبير. ان شاء الله خرجات هي في الاول ديالها كانت كدير 170 الف ريال، يعني كان الثمن ديالها في متناول ديال اي واحد. ومن بعد يعني زادت فيها 500 درهم، 500 درهم يعني ما زادوهاش دقه واحده، بقاو كل مره كيزيدوا شويه يعني كانوا الاولى زادوا 300 درهم ولات كدير 176. الثمن اللي خديتها به انا خديتها ب 176، ومن بعد ولات 178، دابا 180. المهم اخوان وصلنا للنهايه ديال الفيديو، نتمنى ان الفيديو كان عجبكم وكونوا استفدنا من بعضياتنا. واي واحد عنده شي معلومه بغى يسول عليها مرحبا به، يعني خليو لنا الكومونتير ديالكم من الخوت، وما تنساوش تدعمونا بجيم ابوني القناه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. السلام عليكم ورحمه الله.